السلام عليكم يا الربع. احنا رزقنا الله بمرشدة سياحية في الجنوب، كل يوم من جبل في الثاني، وتطبخ وتنفخ معها خرفان، وتستقبل في الضيوف من الخارج الصاحي والمجنون والصديق والعدو، وتعلمهم على ثقافاتنا وعاداتنا والحشمة عند السعوديين والسعوديات. وهي لابسة بنطلون وأحيانا ترفعه لفوق الركبة وتقول أنا خدمت السياحة في السعودية وأنا أقدم خدمة لهذا الوطن وأحاول أرد الجميل. الله لا يجمل حالك ولا يشكرك، احنا ما احنا في حاجتك، احنا عندنا هيئة سياحة وعندنا موظفين وموظفات الحمد لله وسياحتنا جميلة. احنا أحسن ضيوف، أحسن معازيب لضيوف بيت الله، لضيوف مملكتنا، لضيوفنا في بيوتنا. لكن الضيف اللي قليل أدب مثلك الله لا يشكره ولا احنا في حاجته ولا هو على الرحب والسعة. وبعدين حاطه علم قدام اسمك علم السعوديه وانت منت سعوديه وتحاولين تمثلين ان انا الواجهه المشرفه ببنات السعوديه كذابه، واني انا البنت القويه الجريئه اللي ما تخاف من الرجاجيل وتطلع معهم كل مكان. جريئه بيش؟ تعطيهم مؤخرات الله يكرمكم وتنكب على القدور. واني انا البنت صاحبه الاصرار والطموح والعلم والعزيمه والوجه المشرق للسعوديه. انت الوجه المظلم للسعوديه. احنا عندنا بنات سعوديات في بيوتنا اهل علم واهل المعرفه واهل عزيمه واهل اصرار، والله ما تسوي رجل واحده منهم، لكن محتشمات، بنات شيوخ، بنات مجتمع محافظ. انا والله ما اشرح عليها، اشرح على الخرفان اللي يستقبلونها ويصدرونها في مجالسهم. يلا حيها يلا حيها، وكنهم مستقبلين صاحب سمو. يا اخي بالله مجالسكم هذه كيف بيدخلونها بعدين الشيوخ والناس اللي فيهم خير وانتم مستقبلين فيها هذه التافهه وغيرها من التوافه؟ يلا حيها ويذبحوا لها ذبايح ويستقبلونها ويتصورون معها. يا اخي شويه تقدير، شويه احترام لعيالكم ولبناتنا وبنات المجتمع السعودي، البنات المحافظات. بالله وش بيكون شعور البنت اللي محافظه على شرفها وعلى عاداتها وعلى تقاليدها؟ وش بيكون شعور الدكتوره والمعلمه وربة المنزل والبنت اللي في مقتبل العمر اذا شافت هذه الحفاوه والتقدير لواحده تافهه مثل هذه تكشف عن افخاذها وعن رجلينها واحنا نحترم فيها ونقدر فيها؟ رجاجيل عيال قبائل يقدرون فيها. بالله وش بيكون شعورهم؟ بالله ما هو مخزي، بالله شعورهم ما هو تحطيم.